السلام عليكم، تحياتي ليكم، نورتوا قناتكم المتواضعة. وملخص فيلم جون ويك الجزء الرابع، وبنشوف جون ويك وهو بيتدرب وباولو داخل عليه، هو ماسك في ايده بدلة وبيديها لجون ويك. وعشان نفهم حكاية باولو ايه هنرجع جزء صغير من الجزء الثالث، وبنعرف ان جون ويك قطعوله نص صباعه بالخاتم اللي كان لابسه، وطبعا بيكون وصل لباولو اللي عالجه ووقف جنبه، وطبعا باولو صديقه. ومش عايزين ننسى مدير الفندق لما ضربه بالنار ووقعه من على السطوح، وده كان قرار المجلس الاعلى علشان يفضل في منصبه. ونرجع للجزء الرابع وجون ويك اللي كان بيتدرب عند باولو، وبنشوف باولو هو بيديله البدلة، وبنعرف ان كده جون ويك عنده مهمة جديدة. وبعدها على طول بتروح بينا كاميرا للصحراء وجون ويك وهو راكب على الحصان، وبيطار الجماعة برضو راكبين على حصان، وبيبقى بيجري وراهم وحالف انه يخلص عليهم، وبتدور العركة ما بينهم لحد ما جون ويك فعلا بيخلص عليهم. وبعدها على طول بيروح للراجل اللي كان بيقتل رجالته علشان خاطر يوصل له، وبنعرف ان الراجل ده اسمه كبير، وده واحد من قيادات المجلس الاعلى. وبنشوف جون ويك بيركع على ركبه وبيطلب منه السماح وبيطلب الخاتم بتاعه، وبنشوف جون ويك وهو بيكلمه وبيقول له صباعي اتقطع بالخاتم علشان اخد حريتي، لكن ده ما حصلش. ورد عليه كبير وقال له الخاتم وصباعك راحوا للي كان ماسك قبلي، وان انت قطعت المشوار والمسافة دي كلها على الفاضي، وحتى لو قتلتني مش هتستفيد حاجة، وده مش هيغير من الموضوع حاجة، وحريتك كده كده مش هترجع لك خلاص. وفجأة بيقوم جون ويك وبيقول له موتك احسن، وفي ثواني بيخلص عليه. وبنشوف عضو من المجلس الاعلى للمنظمة وهو داخل الفندق، واول لما بيدخل بيقابل شارو وبيديله ظرف رسالة من المجلس الاعلى، وبيطلب يقابل مدير الفندق وبيحذره وبيديله ساعة واحدة قبل ما يسيب الفندق، وبيعرفوا ان ماركيز ده بقى عضو جديد في المجلس الاعلى للمنظمه، وبيبقى مستنيه علشان يقابله. وفعلا بيروح ريك وشارو وبيكون قلقان خايف ان مارك ممكن يقتله، لكن اول ما بيخش وبيقف قدامه وبنعرف ان مارك ده واخد الكرسي والخلافه من ابوه لسه طازه. ولما بيقف قدامه ريك بيطلب منه فرصه تانية، لكن بيقول له الفرصه التانية دي للفشل بس، انما الانسان الذكي هو اللي بيحافظ على الفرصة من اول مرة. وبيقول له ريك ان انا نفذت اللي اتطلب مني وضربت نار على ويك لغاية لما مات، وبيرد عليه وبيقول له كل ده مش مهم لان جون ويك فعلا لسه عايش وبيقتل في كل عصابة المافيا. وهم بيتكلموا بيتدخل شارو بيتكلم للمدير بتاعه وبيقول له ان احنا نفذنا كل الاوامر، وان جون ويك لغاية دلوقتي لسه ما ماتش، ده مش خطأنا. وهما بيتكلموا بيكون الوقت خلص وهي المهلة اللي ريك واخدها، وبنشوف الفندق هو بيتفجر قدام عينين ريك، وكل ده في لمح البصر. ولما بيبان عليه الغضب بيطلع ماركس المسدس وعايز يضرب بيه ريك، لكن في ثواني بيضرب السكرتير بتاعه شارو وبيقول له خلاص انت ما بقتش محتاج مساعد، وبيتصدم ريك وبيجري عليه. ولكن لما بيتكلم معاه بيقول له ان انا اتشرفت بالشغل والعمل معاه طول الفترة دي. ولما ريك بيقول لماركس المسدس كان عليا انا ليه قتلته هو، رد عليه ماركس وقال له هو اللي بيختار مين اللي بيموت. لكن لما بيطلعوا بره بيطلب من المساعد بتاعه يجيب له كاين من تحت تقطيع الارض، وفي الوقت ده بنشوف كاين قاعد بيسمع بنته من بعيد وهي بتعزف وبيكون ماسك صورتها في ايده، وبيروح بعدها يقابل ماركس وبنعرف ان كاين ده عضو كبير جدا في المافيا وبيكون قاتل محترف، وبيطلب منه ماركز مهمة، وكاين قبل ما يبدأ الكلام معاه بيرفض وبينبهه ان بقاله فترة ما بيزاولش المهنة. فبيرد عليه ماركز وبيقول له مش انت اللي تحدد مين اللي يشتغل ومين اللي يقعد، وبيرد عليه كاين بسخرية وبيقول له امال مين. فبيرد عليه ماركز في منتهى الثبات وبيقول له انت مش هتعمل كده عشاني، انت هتعمل كده عشان تحمي بنتك. وتعصب كاين وبياخد الكارت علشان يعرف مين المطلوب،
المطلوب. ولما بيترجم الكارت بيعرف ان المطلوب جون ويك، فبيسأله ماركس اذا كانوا اشتغلوا مع بعض قبل كده ولا لا، فبيرد عليه كاين وبيقول له ان جون ويك ده صديق من فترة كبيرة. فبيرد عليه ماركس بمنتهى السخرية وبيقول له بس اكيد مش اغلى من بنتك ولازم تختار ما بينهم. فطبعا كاين اختار بنته وقال له ان هو هيقوم بالمهمة. وبتلف بينا الكاميرا والاحداث لفندق المافيا في اليابان، وبيدخل شاب مجهول اسمه فين وبيحجز اوضه ليه هو والكلب بتاعه، وبيطلع عملة البيتكوين. وبنعرف ان هو قاتل محترف ومكلفينه عشان يقتل جون ويك، لان بتكون المنظمة عارضة 18 مليون دولار على راس جون ويك. واللي بتحجز له في الفندق ده بنت اسمها اجيرا، وبتروح تكلم مع شيمازو مدير الفندق اللي بنعرف ساعتها ان ده ابوها. وطبعا بتبقى خايفة على ابوها وبتحذره من اللي هو بيعمله علشان بيساعد جون ويك، وان المجلس الاعلى للمافيا لو عرف كده هيزعل منه، وان العقوبة هنا الموت. وطبعا بيرد شيمازو على بنته وبيقول لها ان جون ويك ده من اعز اصدقائه وكان حليفه لسنين طويلة ومفيش اي حاجة هتمنعه من ان هو يساعده. فبتعتذر له اجيرا بنته وبتمشي. وطبعا شيمازو بيبص لبنته ابتسم لها ويقول لها ان هو مستنيها على العشاء، وطبعا عشان يرضيها. وبيروح شيمازو لجون ويك على السطوح بتاع الفندق، وبنعرف ان جون ويك بقاله فترة مستخبى عنده. فبيعرفوا شيمازو بكل اللي حصل في المجلس الاعلى وبيبلغوا بموت شارو. وتأثر جون ويك بموت شارو جدا، وبيعرفوا ان هيقلبوا الدنيا لغاية لما يلاقوه، وانه لازم يتصرف بسرعة ويلاقي حل. وفي نفس الوقت ده مستعد للمفاجأة، وبيجي مندوب من مجلس الاعلى للمافيا وبيطلب من اجيرا انه يقابل مدير الفندق. وبسرعة اجيرا بتنبه واحد جنبها وبتقول له خلي بالكم المكان وعززوا التأمينات، وزي ما يكون قلبها حاسس ان اليوم ده مش هيعدي على خير. وفي الوقت نفسه بيكون شيمازو قاعد مع جون ويك وبيقول له انه مش هيقبل ان حد يوقفه عن اللي هو هيعمله، وان اللي هيقف في طريقه هيكون عدو ليه. وبتطلع اجيرا في وقتها وبتنبه ابوها وبتقول له ان في مندوب من المجلس الاعلى للمافيا، وبيمر شيمازو على رجالته وبيقول لهم اصحصحوا معاه. فبيقابل المندوب اللي بيساله اذا كان يعرف اي حاجه عن جون ويك، فبيرد عليه ويقول له ان هو ما يعرفش اي حاجه عنه. وفي اللحظه دي بيظهر كاين وبيقول له انا عارف ومتاكد ان هو هنا، وطبعا ده صاحبهم التالت. وفي اللحظه دي بيفهم شيمازو ان كاين هو اللي عرفهم ان هو هنا، فبيطلب منه كاين وبيقول له سلمني جون ويك من غير اي كتاب، وده علشان يحافظ على سلامة بنته. وبيتفاجئ المندوب للمجلس الاعلى ان هو متحاصر، وفي اللحظة دي بيكون اعلان حرب وبيوجهوا عليهم الاسهم والقتال بيدور بكل انواع الاسلحة. وبيواجه شيمازو المندوب اللي بيكون عنده مهارات قتالية عالية، وفعلا بيخلص على عدد كبير منهم. ولما خلاص ما بقاش فاضل غير المندوب بس بيتفاجئ شيمازو برجالة تانية جديدة. وفي الوقت نفسه بيكون جون ويك مع جيرا فوق وبتبقى بتتكلم معاه وبتقوله ان هي شامة ريحة الموت، وبتسأل الراجل بتاعها وعرفها كل اللي بيحصل تحت. تستعد اجيرا وبتسأل جون ويك انت معاك سلاح ولا لا؟ بتتكلمي في ايه يا بنتي؟ ده ممكن يطلع دبابة من جيبه. وهم واقفين بيتضرب عليهم نار، لكن جون ويك بيطلع السلاح بتاعه وبيخلص على كل الموجودين في المكان. وطبعا بيكون معاه اجيرا اللي بيبان ان هي عندها مهارات قوية جدا، وكانوا المفروض بسرعة علشان نلحق شيمازو ومفكراه ان هو عايز دعم، لكن في الحقيقة شيمازو قايم بالواجب وزيادة وحش يعني. ونرجع لكاين اللي عامل طبق شوربة اندومي وعايش مع نفسه، فبينده له المندوب وبيقول له اعمل اي حاجة. في لحظتها ودقيقتها بيقوم كاين بيخلص له على كام واحد يدعى السخان، وبعدها على طول بيحط اجهزة استشعار علشان يحدد اماكن الناس اللي جاي عليه. وفعلا اول ما بيخش مجموعة جديدة بيحدد اماكنهم وبيتعامل معاهم، وبعد ما بيتأكد ان هو خلص على كل اللي في المكان بيخرج. وبنشوف اجيرا في الوقت ده عاملة شغل السوبر ستار وبتخلص على ناس كتير من المافيا بمهارات عالية جدا، وحتى لما بيهجم عليها البرميل ده ما بتحلوش وبرضه بتخلص عليه. بيهجم 3 تانيين وبيسيبوها طلقة في جنبها، لكن لما ابوها بيشوفها وبيظهر جون ويك ولما
بيكلموا ابو اجيرة وبيقول له يهرب هو، لكن رد عليه ويك وقال له انا مش هسيبك. ولما بيلاقيه شيميزو مصر على موقفه بيقول له اخرج بس اي حد تقابله اقتله. فبيوافق جون ويك وبيودع صديقه، وكل لما بيلاقي واحد بيقضي عليه. ومرة واحدة بيقابل كاين في وشه فبيسأله جون ويك اذا كان حد طلب منك انك تقتلني، فبيأكد له المعلومة دي وبيبدأوا في القتال على طول. والمواجهة بتكون قوية جدا، وخصوصا ان جون ويك عارف حركات والخفة والطريقة اللي هو بيتعامل بيها. وبيقع جون ويك على الارض بس بيعمل صوت بالغلط لما بيحاول ياخد سلاح تاني من على الارض، فبيحدد مكانه كاين وبيضرب عليه اكتر من مرة، وبيحاول كاين يعرف اذا كان مات ولا لا، فبينده عليه. كل ده ويك مش بيطلع نفس، لكن لما بياخد سلاح تاني بيحس بيه كاين، فبيقدر كاين يحدد مكانه وبيهجم عليه. وقبل ما بيخلص عليه بيظهر فين اللي بيضرب طلقتين 3 في الهوا علشان جون ويك يقدر يهرب وهو اللي يموته وياخد المكافأة. وفي اللحظة دي بتوصل المكافأة ل20 مليون دولار، وبيقدر جون ويك يخرج من الفندق بس بيلاقي 2 من المجلس وبيدخل مع واحد منهم في القتال خلص عليه. ولما يجي التاني وبيهجم عليه بيجي الكلب بتاع فين وبيخلص عليه، وبيتكلم فين مع جون ويك وبيقول له ان في فلوس كتير معروضة عشانك. فبيفهم جون ويك ان هو جاي هنا علشان يموته. وفي لمح البصر فين بيطلع مسدس وبيضرب واحد من ورا جون ويك. فبيستغرب جون ويك لما فين بيقول له انه هيفضل يحميه لغاية لما يعلق الاجر 11 كبير بقى وبعدين هو اللي يقتله. فبيستغرب جون ويك جدا وبيسيبه وبيمشي. وفي اللحظة دي وفي الوقت ده بنشوف كاين وهو بيواجه شيميزو وبيقول له اعترف على المكان اللي فيه جون اللي ممكن يهرب منه. فبيرد عليه شيميزو وبيقول له ممكن اقول لك بس لما تواجهني انا الاول، وخليني اعرفكم ان الراجل ده بطل فيلم مونتريال. وبيقعد اجيرة على جنب علشان هي مصابة، وتكتشف اجيرة ان هو كمان مصاب وبيطمنها وبيروح لكاين. فبنشوفه بيقول له ان هو مش هيخسر حاجة لو جون ويك مات، انما انا هخسر بنتي. وبيرد عليه شيميس وبيقول له بس انا مش خسيس زيك ولا خاين. وبيبداوا هما الاتنين في المبارزة بالسيوف، بس بيظهروا الاتنين بمهارات عالية جدا وبيبان ان الاتنين اخطر من بعض. بس كاين بيكون اسرع من شيميزو وبيجرحه في ظهره. وبتتصدم اجيرة لما بتشوف ابوها بينتهي قدام عينيها، وكاين بيقول له برغم اني اعمى لكن انا شايف ان انت خلاص بتموت. وبيقول له ان هو ياخد باله من بنته ويسيبه ويمشي، لكن شيميزو بيهجم عليه من ظهره وبيحاول يموته. فبيضطر كاين يخلص عليه قدام بنته. وبتتصدم اجيرة وبتجري على ابوها وبتاخد السيف عشان تنتقم من كاين، بس كاين بيحذرها عشان هي مصابة وبتنزف. لكن قبل ما بتمشي بيحذرها كاين وبيقول لها ان هو عارف ان هي هترجع له عشان تنتقم منه. وفي الوقت ده بيكون جون ويك قدر يوصل لمحطة القطر اللي شيميزو قال له عليها، لكن اول ما بيركب بيتفاجئ ان القطر كله فاضي. وبتدخل عليه اجيرة وهي مصابة وبتعرفه ان ابوها اتقتل، وبتسأله وبتقول له هو مين. بيرد عليها ويك وبيقول لها هو وابوها وكاين كانوا اصحاب من زمان. فبتقول له اجيرة اول ما يشوفه لازم يقتله عشان انت لو ما عملتش كده انا اللي هعمل كده. وبتنهار اكيرة في الوقت ده وبيعرفها ان هو اللي هيخلص عليه، وبايده تمشي اكيرة وبتودعه. وفي مكان تاني بنشوف وسطهم وهو واقف قدام الفندق بتاعه وهو محروق. فبيجيله باولو وبيقول له اخر الاحزان ان شاء الله. فبيسأله وسطهم عن مكان جون ويك، فبيتريق عليه باولو وبيقول له ان انت اللي ضربت عليه نار اخر مرة، والمفروض ان جون ويك هو اللي بيدور عليك. دي حاجة بالذكاوة يعني. وبيعرفوا وسطهم ان في حاجة ضرورية لازم يتكلم فيها مع جون ويك، وان دلوقتي هدفهم بقى واحد. فبيفهم في الوقت ده باولو ان هو كمان عايز ينتقم لنفسه. وبعدها بنشوف الزعيم بيلوم ماركيز على كل اللي عملوه من اول ما دخل المجلس، وبيقول له ان حرق الفندق دي حاجة ملهاش لازمة، ولا المجزرة اللي حصلت في اليابان ليها معنى، وانك ما قدرتش في الاخر تمسك جون ويك. لكن بيرد عليه ويعرفه ان كل اللي عمله ده علشان يقضي على فكرة جون ويك من الاساس، وحتى لو ما قدرتش اموته دلوقتي لما يموت كل اللي في المافيا يخافوا
يغلطوا وما يقدروش يعملوا زيه. وفي نفس المكان بنشوف فين وهو قاعد مع كاين، والاتنين جايين علشان يقابلوا الزعيم. بس كين بيحذر فين وبيقوله يفكر مرتين قبل ما يخيره، لكن فين مش بيفهم كلامه وبيقوم. ولما بيجي الزعيم فبيسأله عن اسمه، بيقوله اي كلام علشان عايز يدخل المافيا من غير ما حد يعرف اي حاجة عنه. وبيعرف الزعيم ان هو ممكن يقدر يجيب له جون ويك، بس المقابل هيكون 25 مليون دولار. فبيرد الزعيم وبيقوله لا، وان احنا عرفنا نجيب مكانه في اول مرة، ولو عايزين نجيب مكانه تاني عادي. وبيسيبه وبيمشي، لكن لما بيرجع له تاني ويمسك ايده بيروح غادر عليه وبيرشق السكينة في ايده، وبيقوله قدامك اختيارين، لا اما تسحب ايدك من السكينة وتقدم ولائك للمنظمة، والتاني ان تسحب السكينة من ايدك وده ان ولائك للفلوس. فبيختار فين الحل الاول وبيسحب ايده من السكينة. وفي مكان تاني عند المقابر بنشوف جون ويك رايح لويستون عنده قبر شارو، واول لما بيشوفه بيعزيه في شارو وبيوريه الميدالية اللي كانت مع كل الناس في المنظمة اللي هجموا عليه في الفندق. والميدالية دي بتكون جديدة على جون ويك واول مرة يشوفها، وبيعرفوا ويستون ان ده رمز الزعيم الجديد يعني. ودي جماعة كلفت مخصوص علشان خاطر تهاجم الناس اللي زي ويستون، والزعيم ده هو رئيس الحزب ده. وبيسمع جون ويك كل كلامه وبعدها بيسيبه ويمشي. فبيسأله ويستون انت ناوي تعمل ايه؟ ورد عليه وقال له هخلص على الزعيم. ورد عليه ويستون ان انت كده هتكرر غلط كل مرة، وان المشكلة مش في ماركس، لان لو مات المنظمة برضو هتجيب واحد غيره وهيكون برضو كل همه انه يموتك. يبقى كده عملنا ايه؟ بيرد عليه ويك وبيقول له يعني انت شايف ايه؟ فبيعرفه ويستون انه لازم يلعب معاهم بالقوانين بتاعتهم، وانه لو اتحدى الزعيم في المبارزة لازم يموته وبكده هتاخد حريتك. وبيرد عليه جون ويك وبيقول له ان مبارزات المجلس اسطورة مش اكتر. وبيرد عليه ويستون وبيقول له لكن هي دي سياسة المجلس، ولو طلبت المبارزة هيوافقوا عشان يحلوا كل اللي بيحصل في المنظمة. وخد بالك ان هدف المبارزة اصلا علشان يحافظوا على النظام وقوانينهم. وبيرد عليه ويك وبيقول له انه مش هيقدر يطلب المبارزة من المجلس وببساطة علشان هو منبوذ ومطرود منهم. فبيعرفوا ويستون انه لازم يرجع للقبيلة بتاعته تاني ويخليهم هم يطلبوا المبارزة باسمك. وبيعرف هنا جون ويك انه في مشكلة لان هو منبوذ من عشيرته. وبيرد عليه ويستون وبيقول له ان لو مرجعش للقبيلة بتاعته يبدأ يحجز لنفسه قبر. وفي نفس اليوم بيروح جون ويك الكنيسة اللي فيها القبيلة بتاعته وبيسلم كل الأسلحة بتاعته قبل ما يدخل. ولما بيتكلم الراجل الكبارة ده وبيطلب ان هو يقابل بيتر، بس بيتر ده شكله خطر لدرجة ان البابا ده طلع البندقية واداله طلقة طيره. وبيقول له لا بس البدلة دي حلوة قوي، وبيخلي رجالته يجيبوا وراه. بنلاحظ ساعتها ان فين معاه في الكنيسة وبيحدد مكان جون ويك لتاني مرة. فبيتصل بالزعيم وبيقول له ان جون ويك قدامه لكن مش هيعمل اي حاجة الا لما تحول لي دفعة من الحساب الاول. فبيرد الزعيم عليه بمنتهى التناك وبيقول له ان هو مش موافق وهتاخد الفلوس بتاعتك كلها لما تخلص عليه، غير كده مفيش فلوس. وبيتصدم فين في الوقت ده وبيعرف ان الزعيم بيشتغله. وبنرجع لجون ويك وبنشوفه متعلق من رقبته، وبتجيله كاتيا وبتعرفه انه مطرود من القبيلة. رد عليها جون ويك وقال لها ان هو عايز يتكلم مع بيتر. ما بلاش يا ابني، لان هو الوحيد اللي يقدر يحدد جون ويك يرجع القبيلة ولا لا. بس كاتيا بتعرفه بالمفاجأة وان بيتر مات وان هي اللي مسؤولة عن القبيلة دلوقتي، وبتقول له ان انت خليت القبيلة بتاعتنا كلها منبوذة وتضرب الكرسي من تحت رجله عشان جون ويك يتخنق. وبيرد عليها جون ويك وبيقول لها لو طلبت المبارزة من المجلس هرجع لكم كرامته. وفي الوقت ده بيوطي عليها البابا وبيقول لها ان دي قوانين وان لو حصل كده هيبقى ده هو الحل الوحيد. فبتسأله كاتيا انت قتلت كام واحد علشان تيجي هنا؟ رد عليها وقال لها ما اقدرش اقول لك عدد عشان هم كتير جدا. وبتقول له لازم تقتل شخص معين عشان يقبلوك في القبيلة تاني هنا. وبتعرفوا ان الشخص ده هو اللي قتل بيتر وبيتر ده يبقى ابوها. فبيوافق جون ويك وبيقول لها اديني اسمه، لكن بتقول له كاتيا لازم تجيب لي دليل ان انت قتلته. وبعدها بتفك الحبال وبتسيبه يعيش. وبعدين بيجي عم كلاوس وده عامل فيها كبير
كبير العيلة وبيديله قلمين، قال يعني كبيره، وبعد كده بياخده وبيوديه اللي قتل بيتر وبيسيبه وبيمشي. واللي قتل بيتر ده اسمه كلاي، وقبل ما يرمي السلام بيلاقي كاين داخل عليهم وبيقول له ان انا عارف ومتاكد اني هلاقيك هنا، فبيلوموا جون ويك عشان قتل شيمازو، وبيرد عليه كاين وبيقول له انت اللي قتلته عشان استخبيت عنده هناك، وان انت عارف ان المنظمه والدنيا مقلوبه عليك. لكن كلاي بيرفع المسدس على جون ويك، بس كاين بيبقى اسرع منه وبيسلط مسدسه عليه، وهم ماسكين المسدسات على بعض بيعرفوا الحارس بتاعه ان هم مسكوا واحد تالت في المكان، فبيسألوا كلاي وبيقول له انت مين؟ فقال له اي اسم مستعار، فبينتهز الفرصة كلاي وبيقول باننا احنا التلاتة عايزين نموته، ايه رأيكم نلعب دور كوتشين؟ فحذروا جون ويك فقال له ان هو هيموت، وبيبدأوا اللعب. ولما بيعرض جون ويك ورقه بيقول له ان ورقك بيقول ان انت ميت، وفعلا بيكسب كلاي، وبكده القرعة جت عليه ان هو يموت جون ويك. لكن بيقوم جون ويك بحركة سريعة وبيجرحوا في رقبته ورقة كوتشينة، وبنتفاجئ ان التلاتة دخلوا مع جون ويك في عركة كبيرة اوي مع كلاي ورجال، وكلاي بيجري في وسط الزحمة لكن ويك محلهوش لغاية لما دخلوا الديسكو اللي في المكان. وبرغم ان الديسكو زحمة لكن جون ويك عينه عليه وبيجري فعلا وراه وبيخلص على اي حد بيقابله انه يمنعه يكمل المسيرة، وفي الاخر بيوصل له وبيدخل معاه في عركة كبيرة جدا. وبنلاحظ ان كلاي ده راجل مهاراته القتالية عالية جدا برغم انه شبه الفيل، وفعلا بيجره على الارض وبيديله رجل وبيقلبه من المبنى من فوق. وعلى فكرة يا جماعة الممثل ده بويكا، وبعد لما بيقع على الارض بيحاول يهرب كلاي، واول لما بيفوق جون ويك بيلاقي نفسه متحاصر برجال كلاي اللي العركة قامت معاهم ومش خالصة. وفي اللحظة دي برضو بيكون كاين بيخلص على بقية الرجالة فوق، هو اعمى بس شرس جدا، وبيدعمه فين والكلب بتاعه لحد لما بيخلصوا على الرجال اللي في المكان. وبنرجع لويك اللي قدر يوصل لكلاي اللي بيضربه لتاني مرة ضرب مبرح، وفجأة ومن غير مناسبة جون ويك اتحول وحش وراح مروقه لحد لما بيفقد الوعي. ولما بيحاولوا رجالته ينقذوه جون ويك بيقوم بيهم، وبعد لما بيخلص على الرجالة لا كلاي قام تاني. ما بتموتش يا عم ولا ايه؟ وبياخده وبيضربه وبيقعوا هما الاتنين من نفس المكان اللي وقع منه ويك اول مرة، بس كلاي لما بيقع رقبته بتتكسر وبيموت، وما بيحلوش ويك وبيضربوه وبياخد السن الذهبي اللي في بقه كدليل انه مات. وبنشوف فين بيسلط عليه القناصة ويبقى عايز يموته، لكن كاين هو اللي بيوقفه وبيقول له لو قتلته انا اللي هقتلك. فبيسأله فين وبيقول له هي المافيا هي اللي خدت عينك. رد عليه كاين بسخرية وبيقول له انا اللي اديتها لهم، وبيسيبوا كاين وبيمشي. وبيروح جون ويك لكاتيا وبيدي لها السن الذهب، وبيعملوا طقوس الرجوع وبتعرفوا كاتيا ان هم هيطلبوا المبارزة باسمه. وبتروح بينا الكاميرا لويستون والزعيم اللي بيقول له ان عيلة ويك بيطلبوا من المجلس الاعلى المبارزة، وده علشان يحلوا المشاكل اللي بين جون ويك والمنظمة وياخد كل امتيازاته من تاني. بس الزعيم بياخد الطلب وبيقول له ان الطلب ده ملوش اي لازمة لانه منبوذ، بس ويستون بيعرفه بس الطلب من روسكا روما من عائلة جون ويك ويقدر يقدم الطلب عادي. فبيرد الزعيم عليه وبيقول له انا مفيش حاجة تجبرني اني اقبل الطلب. فبيرد عليه ويستون وبيلعب له في دماغه وبيقول له ان انت لو هزمت جون ويك في المبارزة هتخلد اسمك في التاريخ وهتخلي الناس كلها تعرف ان ماركيز ابن الزعيم هو اللي خلص على الاسطورة جون ويك. فبيعجب الزعيم بالفكرة وبيقول له سيب الطلب. فبيقول له ويستون ان لو جون ويك هزمك في المبارزة ان كل الامتيازات هترجع له تاني حتى الفندق بتاعي. وبيوافق الزعيم وبيديله معاه تاني يوم عند برج ايفي. وبيرد عليه الزعيم وبيقول له خد بالك ان لو جون ويك مات انا هموت كل حلفائه طبعا لو خسر او انسحب. وبيرد عليه ويستون وبيقول له انها مبقتش فرق وان هو خسر كل حاجه. وتاني يوم على طول بيتجمع الزعيم مع جون ويك عند برج ايفل وبيلعبوا لعبه كده عشان اللي هيكسب هو اللي هيحدد المكان والزمان. لكن بنشوف الراجل ده بيقول لهم ان المبارزه هتبقى عند كنيسه اثريه وان المبارزه هتكون بالمسدسات وهيبقوا على بعد 30 متر من بعض ومع كل جوله هيقربوا 10 خطوات ده لو فضلوا الاتنين عايشين. وبيرد عليه الزعيم وبيقول له انه
هيرشح قايين للمبارزة دي، وبنعرف ان قواعد المجلس ان هو عنده صلاحية ان هو يرشح شخص تاني، وبرضه بيعرفهم الراجل ده ان جون ويك لو كسب هياخد كل امتيازات. وبعد ما بيخلصوا القعدة وبيمشوا بنشوف جون ويك بيقول لويستون انا عرفت ان انت بتعمل كل ده عشان الفندق، وبيرد عليه ويستون وبيقول له سيبك انت من كل ده، انت لازم تستخبى لغاية ميعاد المبارزة لان الزعيم حركاته قذرة وممكن يلعب من تحت الترابيزة. وفي الوقت ده بنشوف الزعيم بيتفق مع قاين وقاين مش موافق، فبيقول له الزعيم عادي مش عايز تخش المبارزة عادي، وطبعا قاصد يهدده ببنت، وبيقول له ان انت مكلف من البداية اصلا ان انت هتخلص على جون ويك، وان هو كده جاب له ويك على طبق من ذهب. وفي اللحظة دي بنشوف جون ويك وهو في محطة القطر وجاي ويستون وباولو وجابوا له بدلة جديدة، وبيقول له ان البدلة دي جاهزة ليوم فرح او يوم موتك. فبيقول له جون ويك ربنا يطمنك، وبتروح بينا الكاميرا للزعيم والحارس الخاص بتاعه ونشوفه وهو بيقول له ازاي تحط مستقبلك في ايد واحد اعمى، وبيعرفوا ان جون ويك قاتل محترف جدا. فبيرد عليه الزعيم وبيقول له جون ويك من بعد موت مراته وهو عايش زي الميت، انما قاين عنده اللي يخاف عليه وهي بنته. وفعلا المنظمة بتعلن مكافأة على اللي يخلص على جون ويك، وده في اليوم اللي فيه المبارزة عند الكنيسة. فبيجهزوا كل المافيا الموجودين وبيبتكروا أسلحة جديدة، كل ده علشان جون ويك. وفي الوقت ده بيكون جون ويك جاهز ولابس بدلته، فبيسأل ويستون عن السلاح بتاعه، وويستون كان شايل له هدية ومسدس بيشيل 20 طلقة. وبنشوف ويستون وباولو مع جون ويك تحت الأرض، ولما بيوصلوا جون ويك بيقول لهم أنا لو مت اكتبوا على قبري الزوج العاشق، وبيسيبهم وبيمشي. لكن أول ما بيظهر في الشارع المنظمة بتحدد مكان، ويبدأ جون ويك يحس إن كل الناس ماشية وراه، لكن لما بتتهجم عليه مجموعة كان بيخلص عليهم كلهم، وبيركب العربية وبيهرسهم وبيجري بالعربية ناحية الكنيسة قبل طلوع الشمس. وبتقدر المنظمة طول الوقت تحدد مكانه، وبيذيعوا في الإذاعة بتاعتهم اللي هي خاصة بالمافيا وبيعلنوا المكان اللي هو فيه. وبعد كل ده بيروح الحارس الشخصي للزعيم ورا جون ويك برضه عشان يقتله قبل ما يروح الميعاد، لكن بينجح وبيقلب بيه العربية وبيطلع منها جون ويك وبيلاقي نفسه متحاصر، لكن برضه بيهرب منهم بموتوسيكل بيلاقيه. وفي اللحظة دي بيتصل الزعيم بفن وبيرفع له المكافأة لو قدر يخلص عليه قبل شروق الشمس، وبيقول له كمان على مكان جون ويك. وبيوصل جون ويك في الوقت ده لبيت مهجور وبتتجمع كل المافيا هناك، لكن جون ويك بيخلص عليهم واحد ورا التاني. وبيظهر فين برغم ان المافيا علت الاجر، لكن بيبان ان هو بيدافع عن جون ويك هو والكلب بتاعه. وبيعرف الزعيم ان هو لسه عايش، وبيتصل على فين وبيقول له لازم تقتل جون ويك، وبيرد عليه فين وبيقول له عايز 35 مليون عشان اخلصك منهم. وبيرفض الزعيم لان المبلغ كبير، وبصراحة كده هو حاسس ان في لو دراع وراح فين قافل السكة في وشه. لكن بيتصل عليه تاني الزعيم، واول لما بيرد عليه بيقول له هياخد 40 مليون. والغريب ان الزعيم وافق. طب وما فقتش ليه في اول مرة؟ وبتعلن البنت في الاذاعة بتاعت المافيا ان المكافأة بقت 40 مليون. هو فين ويك ده؟ ونرجع لجون ويك ونلاقيه واخد سلاح من بتوع المافيا اللي كانوا مخترعينه عشانه ومدور فيهم الطحن، وبيخلص بيه على العصابة لوحده. ولما بيوصل جون ويك السلم اللي هيطلعه قدام الكنيسة، وكل درجة واقف عليها قاتل محترف ومش هيسيبه لما يخلص عليه. فبيقرر انه يدخل في مجزرة جديدة وبيخلص على كل افراد العصابة، وبيطلع لغاية نص السلم وبيتفاجئ لما بيلاقي الحارس الخاص للزعيم، واول لما بيشوفه بيرزعوا رجل بينزلوا السلم تاني وما بيسيبهوش وبينزله وبيقعد يضرب فيه وبيوقعه على السلم لغاية نقطة الصفر تاني. لكن جون ويك بيلاقي قاين في وشه وبيمدله ايده وبيعرفه في الاصل ان احنا صحاب وان هو مش عايزه يموت دلوقتي، لكن قاين معلم وبيخش معاه في العركة لحد لما بيوصلوا للحارس بتاع
بتاع الزعيم، لكن برضه بيضرب جون ويك وفعلا هيخلص عليه، وبيظهر فين وبيضرب السكرتير طلقه في صدره، لكن البدله اللي لابسها خلتهوش مات. قايم بقى هو اللي بيثبت، فبيرد عليه الحارس وبيقول له احنا الاتنين شغالين لحساب الزعيم وان هو ما يقدرش يموته. قال له فعلا انا ما اقدرش اموتك لكن اقدر اضربك عادي. وبيفضلوا يضربوا في بعض وبتقوم حكايه جامده قوي، لكن بيجي فين في الوقت المناسب وبيخلص عليه برصاصة الرحمه. عمنا بقى يا اخي، وبنشوف الراجل الكبار ده وهو ماسك الساعه وعمال يحسب في الوقت، وفي ساعتها بيوصل جون ويك وكاين للكنيسه، وكاين عمل حركه مش مفهومه، عور جون ويك غدر كده واداله منديل يمسح ايده، وبيجهزوا هما الاتنين وبيخلعوا اي حاجه تحميهم، وبتبدا المبارزه وكل واحد ياخد مسدس، وهما الاتنين بعاد عن بعض ب30 خطوه، لكن لما بيضربوا اول طلقه كل واحد فيهم بيتصاب في دراعه، وبعدها بيقربوا من بعض 10 خطوات، ودي الجوله التانيه، وبيضربوا الطلقه التانيه وجون ويك بيتصاب بكتفه، وكاين بياخد الطلقه في جنبه، والجوله التالته وبيقربوا 10 خطوات تاني، وكل واحد بيعمر السلاح من جديد، وبتيجي وقت الطلقه التالته وكاين بيضرب جون ويك، وبتكون الضربه جامده وبتيجي في بطنه، ولما بيشوفوا الزعيم واقع على الارض بيحب ان هو يفنش في الاخر، وبياخد من كاين المسدس وعايز يضرب الضربه الاخيره، وبيرد عليه ويستون وبيقول له انت غبي قوي لان جون ويك ما ضربش الطلقه التالته بتاعته، وبيقوم جون ويك بسرعه وبيضرب الطلقه التالته في دماغ الزعيم وبيخلص عليه، وبيقول للراجل الكباره ده ان هو كده وعيلته خدوا حريته، وبيسيبهم وبيمشي، وبيروح له كاين يطمن على جون ويك وبيعتذر له لانه عارف ان الطلقه الاخيره اللي ضربها عليه ضربه مميته، وبيمشي وهو منهار على موت 2 من اغلى الصحاب، وبنشوف فين هو قاعد بيتفرج على كل اللي بيحصل، وبيقوم جون ويك وبيطلب من ويستون انه يروحوا البيت، بس اول ما بيتحرك ويجي ينزل من على السلالم وبيقع ويموت جون ويك، بيقع وبيموت الاسطوره جون ويك، وبنشوف بعدها ويستون وباولو وهم واقفين قدام قبره ومعاهم الكلب بتاعه، وبعدها بنشوف كاين وهو رايح لبنته مايا وجايب معاه ورد، ومره واحده بنشوف اجيره وبنعرف ان هي ظهرت عشان تنتقم لابوها، وبيخلص فيلمنا بعد جون ويك اللي اتفاجئنا بيه كلنا. والسؤال هنا، هل الفيلم هيبقى ليه جزء خامس وجون ويك مات ولا دي خدعه؟ تحياتي ليكم، لسه اللي جاي احلى.